نفس عيون الإنسان، دوم تصب دمع عالبيها مدفون. عيون القاع نفس عيون الإنسان، دوم تصب دمع عالبيها مدفون. وانا بقاع العيون اندفن وعزاز، ارد اعرف اليمتى بعيني يبقون. ابكي عيون حاير من يجي الليل، ومن نتعب ترد تبكيني العيون. الله. بعدكم نخر روحي واثر هواي، رك حيلي وتركني الهسه مطعون. قلت تهون سهلة او تمشي الايام، شفت ايامي وقفت وانت تمشون. الله. مزمن بي حبكم ما إله علاج، يوجعني بكثر ما بي تقسون. وصوركم عندي ذكرى تقطع الروح، وبلاول بالصور شقت لي العيون. بكيت وما ردتها تسيل الدموع، لأن خايف عليكم لا تطيحون. أنا بعلمي خسرتكم بعد شي فيد، ما ينفع بحلمي ما تمرون. أنا ظنوني ببعدكم صارت هواي، ها رجعوا علي ها ما يرجعون. والله الدنيا خربت يوم الوداع، ضاق الكون بي أو ضقت بالكون، أو بقيت لهذا يومي، لهذا يومي مرصع فراق. أتانيكم قلت هل بتردون، لزم شف الطريق وخذني وياه، أو عثرت بعشق وادم ما يوافون. بعدكم ما أظن تحلال دنياي، بعدكم ما أميز حظي يا لون. بعدكم ما مشيتوا أو راحت الروح، بعدكم حال ليلة بلايا مجنون. بعدكم عني وقتي وانتم قراب، بعدكم أنا سيف برقبة مذبوح. بعدكم مدري شنه صاير وياي، حتى بشعر راسي تبين جروح. الله. صعدت سطوح حبكم وانا تعبان، وكل باية بطلع تطلع الروح. لقيت تفوح ريحة ذيك الايام، صعدت فوق رأسا كل السطوح. وقلت مسموح لكم كل شي احباب، بس عن البعد ما قلت مسموح. الله. سلامتكم. بس عن البعد ما قلت مسموح. المقطع اللي يقول والله الدنيا خربت يوم الوداع، ضاق الكون بي وضقت بالكون. تخبل.